أداء البورصة المصرية. طبعا العالم كله بيجتمع في شرم الشيخ، عندنا قمة المناخ، ده حدث تاريخي في مصر. هنبدأ أول فقرة بالنسبة لنا هي فقرة الذهب. طبعا الذهب احنا لو شفناه، الذهب يمكن وصل لمستويات عالية جدا الأسبوع ده. يمكن الذهب فعلا اتحسن الأسبوع ده. يمكن أول حاجة تحسن الذهب، تحسن الذهب عالميا. يمكن الذهب الأسبوع اللي فات احنا قلنا وصل لكام؟ يمكن أقل سعر وصل للرقم ده 1616 دولار. لما نيجي نتكلم عن الذهب، كام أنصة الذهب؟ اللي هو 31 جرام و10 عيار 24. بنحاول نأكد ليه كده عشان في ناس بتحتاجنا نتكلم عن الذهب المصري. ده الذهب العالمي تحسن يمكن وصل لمستويات 1682. كان عندنا خبر الفضائي يوم الأربعاء. خبر الفضائي يوم الأربعاء الناس كلها كانت مستنيه بتثبيت الفايده، يمكن ان المره الرابعه على التوالي يرتفع الفايده والسادسه خلال السنه كلها. طبعا الفيدرالي لما حصل الخبر ده كان الساعه 8 بتوقيت القاهره. الذهب لو شفناه هنا على الشرط عندنا، الذهب صعد في اقل من 5 دقائق او نص ساعه، يعني خلال 5 دقائق من نص ساعه وصل ل 1670 دولار. بعديها نزل تاني وصل مستويات 1640 تقريبا. شوف وصل نزل قد ايه، حوالي 40 دولار في اقل من ساعه. ده اللي احنا بنأكد عليه كل مره، احنا ما ينفعش اثناء الاخبار او اثناء مثلا خبر الفدرالي بالذات او الوظائف غير الزراعيه الناس تاخد اوامر وتشتغل في البورصه عامه، يعني ما بيعرفش القرار راح فين. يمكن لما جه السعر وصل 1670 نزل لاقل سعر، بدأ يستمر في النزول لحد لما وصل لمستويات الرقم المحطوط على الشاشه ده 1616 دولار. يعني هل تعلم ان سعر الذهب كان منخفض يوم الاربعاء والخميس؟ يعني لحد يوم الخميس الذهب بدأ ينزل الى 1616، بدأ ينزل بشكل قوي جدا يوم الخميس. بدأ بقى يتحسن واحده واحده يوم الخميس لحد لما صعد لحد يوم الجمعه الى 1682 دولار. يعني الذهب دلوقتي فين؟ الذهب في مرحله تحسن شديد جدا. الذهب العالمي وصل دلوقتي كام؟ حاليا سعره 1681 تقريبا. الذهب تحرك الاسبوع اللي فات في 66 دولار، طبعا تحرك جامد جدا. 66 دولار بالنسبه للذهب يعني حوالي 660 نقطه. تخيل الذهب نزل للرقم ده وطلع تاني. طيب توقعاتنا ايه الاسبوع الجاي في الذهب؟ الذهب دلوقتي عند كام؟ الذهب 1681. الرقم ده رقم مهم جدا، 1681. هل الذهب هيستمر في الارتفاع؟ لو الذهب استمر في الارتفاع يبقى عند الرقم ده 1700 تاني، 1700 دولار. لو شفنا الذهب الاسبوع ده بدأ يتخطى الرقم او ال 1700 دولار، هنتوقع ارتفاع الذهب 1910 1920 وممكن يوصل مستويات 1730. مين ابدأ نقول هل الذهب يرجع تاني؟ لو رجع تاني لازم ينزل تحت 1680 تاني. لو رجع تاني الذهب 1680 ممكن يوصل 1670 و 1650. ولكن في رقم احنا لازم نعرفه، انا كاتبه على الشاشه بقالي فتره، 1614. 1614 الرقم ده الذهب راح له 3 مرات خلال الفتره اللي فاتت، خلال الشهر ونص اللي فات. معناه ايه؟ كل ما الذهب يروح للرقم ده يبدا يصعد من عنده، زي ما صعد الفتره اللي فاتت. يعني يوم الخميس بالظبط وصل الذهب كام؟ 1616. الرقم حاطينه على الشاشه كام؟ 1614. الرقم ده الذهب راح له 3 مرات خلال اقل من شهرين. معناه ايه؟ ان الرقم ده مهم جدا للذهب. انهيار الذهب عند الرقم ده 1614 دولار. لو شفنا الذهب تحت الرقم ده فعلا هيبقى فيه زياده من انخفاض الذهب. لو جينا بصينا بصه سريعه كده على الجنيه المصري، والناس بتتكلم الفتره اللي فاتت الدولار وصل 24 وبدا يتعدى ال 24. لازم نعرف ان الدولار على مستوى العالم الدولار مرتفع. الدولار على مستوى العالم مرتفع. الدولار مقابل الين وصل تقريبا 151 ين. دي الرقم ده ما وصلش مقابل الين من 30 سنه. يبقى ليه الدولار في مصر مرتفع؟ ده عشان الدولار على مستوى العالم مرتفع. يمكن الدولار امام الين وصل 151 ين. طيب نيجي منطقه اليورو. منطقه اليورو يمكن وصل لمستويات 95 سنت. يمكن اليورو مقابل الدولار وصل 95 سنت، يعني اقل من دولار، وتحسن شويه. يمكن وصل دلوقتي اليورو حوالي 97، يعني لسه في منطقه اليورو انخفاض شديد جدا. يعني لو جينا شفنا اليورو وشفنا اليورو مقابل الدولار وشفنا الدولار ين، هنلاقي الاسعار دي منخفضه من 30 سنه. يبقى الارتفاع الشديد للدولار ده نتيجه ان الدولار هو اقوى عمله من ضمن الثمان عملات، اللي هو الدولار، اللي هو طبعا عندنا اليورو، عندنا الجنيه الاسترليني، الاسترالي، النيوزيلندي، عندنا الفرنك، وعندنا الين الياباني، وعندنا النيوزيلندي. هنطلع فاصل وبعد الفاصل هنبدا نشوف من خلال